يقول الشاعر الكبير مدى ابو شيبة السبيعي. نعم والنعم شاهد الله. يقول يا صاحبي لا تباطيتك وقلبي حزين. رحت انشد الدالهين اللي عليهم تمر، يا معشر اللي على ضوء القمر ساهرين، ما مركم عود موج في علوه ثمر. ثمر الحب مثل العباده وانفس المؤمنين، شرها ما نفر وخيرها ما استمر. يا ليت روحي على روحك تذوب وتلين، وانا تكون سحابه وانهمر وانهمر ومر جيدك وسلسالك ومر الاثنين، اللي يمين الممر واللي يسار الممر، قطعت حلاوه على هيئه فناجيل صين، مذوبه حراره شوق مدري جمر، عشنا من الحزن واللوعه مياته السنين، والباقي اكثر من اللي راح ودها ومر ومر، باقي من اللي خذيت القلب بين اصبعين، وان قلت هاته من عيوني وتامر امر، وان قلت لي موقعي من عالم الحسن وين، بعد الثلاثين سنه الله عطاني عمر، اقول مزيون واشباهك ما هم باربعين، اشباهك اثنين اما شمس ولا قمر، يكفنك اول ظبي ياخذ من الصقر عين، ومن الذلول العمانيه هيام وضمر، معنقك شبر فوق متونك وقفلتين، ويديك منجم ذهب وشفاك حانته خمر، ما ادري ايش اللي خذ الله منك واعطاك زين، ما لا عطى فارعات الطول بيض والسمر، ما شفت ذا الوردتين وشفت ذا الجمرتين لهن 30 عام ولا يزال الحمر. الله اكبر الله اكبر، صح الله لسانك ولسان صح لسانك وصح لسان شاعره. اخش عليكم دورك الان دورك.